كيفك بالاكل؟ على كيفك، انت كيفك؟ الحمد لله نشكر الله. استاذي يعني انت بتعرف طعمة تمك؟ طبعا. اسمع استاذي، لتشارك معنا بالمسابقة الشرط الاول لازم تغطي عيونك. غطي عيوني؟ طبعا. ماشي الحال اخي. ايوه. تعال معي استاذ، هات ايدك. يلا. لك هون، من هون، من هون استاذ، من هون. لك استاذ شو بك من هون، تفضل. اخي من قبل ما تدوقني ومن قبل ما اعمل اي شيء انا عرفت شو لازم اكل. وكيف عرفت شو لازم تاكل؟ اسمع لك، انتم هلا بدكم تطعموني بقلاوه. برافو برافو استاذ، جوابك غلط. لك شلون غلط؟ انا شامم ريحه السمن العربي، لك نخله تبخي نخر. لحظة استاذ، انت دوق بعدين قل لي شو عم تاكل. هات لنشوف. ها جاهز؟ ايه. لحظة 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 استاذ، لحظة. ايه. شو صار معاه؟ اسمع اخي، انتو طعميتوني شاورما بالبقلاوه او بقلاوه بالشاورما. بقلاوه بالشاورما؟ شلون زبطت معك هي؟ اخي في طعمة شاورما وفي طعمة بقلاوه، ليش اقول لك شغله؟ اخي انا خسرت. هي شاورما. إيه شاورما لكان بقلاوه. اما عن نكهة السمن العربي فنحن ما بنعمل الشاورما الا بالسمن العربي الاصيل، نكهتنا نوع تاني ويا سلام سلم. اما عن النكهة الخاصة اللي سألتني عنها تبع المايونيز، فمايونيزنا من نوع اخر. هو يا امانة مايونيز نوع اخر، بس كله بنحط له نشا. نحن ما بنحط نشا، بس بنعمل زيت وبيض ومايونيز شي ناهي. دوق دوق. مايونيز شو؟ قد ايش صار لكم فاتحين شاورما انس اخي؟ صرنا شي 36 سنة. ما شاء الله، يعني قد ايه؟ من عام قد ايه؟ من عام 1991. عم شوفوا هذا، تعالوا شوفوا. يلا. شو اخي؟ انت اول مرة بتاكل شاورما؟ بعد بعد انت بعد. شو اخي؟ هي اول مرة بتاكل شاورما؟ لك لا لا، رجعني 20 سنة لورا. 20 سنة؟ 20 سنة ما اكلت شاورما؟ انت اسكت، 20 سنة، 20 سنة بتاكل شاورما؟ ما اكلت شاورما. ما اكلت شاورما؟ لك لا لا يا اخي، بس نفس الطعمة ونفس الجودة، هي هي شاورما انس. سامع؟ لكان عمي، نحن حافظنا على الجودة، حافظنا على الطعمة العربية الأصيلة. إيه بس نحن تطورنا كثير. شو تطورتوا اخي؟ بدك تعرف شو تطورنا؟ الحقني لقلك. قوم معي تعال. بشكل صحي وآمن. الكرتون استاذي مو مشان شيء، مشان صحتك. لك حاج تاكل انت؟ انت روح ادفع الفاتورة. حاضر. لك هي مو إلك. وين رايح؟ لا وين رايح؟ المعروف لا يعرف يا غوالي. عنوان شاورما انس يا حبيب القلب، ببيلة الشارع العام قبل دوار ببيلة ب 50 متر يا حبيب القلب، ويا مراحب بالجميع.